بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم. Donc كما قلت انس، يظل لي peut-être النتيجة هي اللي كانت صعيبة بالنسبة لنا. يمكن جانا هدف ضد مجرى اللعب. كنا عملنا على بداية مقابلة ممتازة، انفراد نتاع يونس الكعبي، كانوا عندنا فرص اخرين زاد باش نسجلوا، ولكن جاء هدف ضد مجرى اللعب اللي نلوم شوية الاولاد انه حسينا شوية كانوا الثقة تفقدت. هذاك اللي حكيناه في ال mi-temps. ما ننساوش ال gardien نتاعهم معناها قدم مباراة ممتازة، نحى كرة مهري على الخط، كرة أخرى فما tir نتاع أيوب اللي كان على ال poteau. peut-être اليوم الكرة ما حبتناش، فما شوية déchets techniques، فما fatigue، ما نخبيوش هذايا ظاهر العيان. donc l'adversaire كان frais علينا sur le plan physique، ما كانش عندنا برشا حلول على البنك. كيف كيف اليوم ما قدرناش نبداو مع مساوي واضطررنا انه من بعد نهبطوه وناخذوا le risque. كيف كيف معناها les changements كانوا اضطراريين، شفنا حتى من بعد اصابه ريان عبيد. على كل انا شو نقول، انا un quart de finale في ال Champions League، tout est possible. بالنسبة لي مازلنا ما متناش، مازلنا حيين باش نمشيو نلعبوا حظوظنا الكل في كيغالي. ان شاء الله ربي يوفقنا باذن الله. بالنسبة لنا كما قلت، تشوف من بعد les statistiques، 66% معناها possession de la balle، من بعد عندنا presque 15 corners، l'efficacité تفقدت اليوم malheureusement، لكن بالموجود، بال effectif اللي موجود واللاعبين الموجودين، شفتوا لاعبين عندهم مده ما لعبوش كما يونس ولا طيب بوخريس اللي عطاو كل ما عندهم. فما حقيقة في الميدان انك تلعب contre فريق حاضر وجاهز، و يمكن زاد الكرة عكستنا اللي شوية اليوم، وتألق الحارس نتاعهم هو اللي عمل الفرق. أنا ما نحكيش على التحكيم، je préfère معناها ما كل واحد يخدم خدمته وفما ناس تقيم، مش من دوري أن نقيم مردود الحكم. بالنسبة لسؤالك، أكيد معناها اليوم في تلعب à domicile في un quart de finale، عندك des cartes معناها ولا des atouts sur le plan offensif غايبين، مثلا اسامة المليوي، بول باسان، l'apport اللي كان يعطيه هيثم منعوت، وما ننساش وسط ال terrain زاد فما joueur مشى وقعدت بلاصتو معناها مؤثرة نوعا ما. لو كانوا موجودين هذوم الكل، ما ننساوش زاد غياب مرابط، ما ننساوش زاد مشاش قاعد على البنك ومضروب. Les atouts هذوم الكل كان جاو، انا نتصور يكون ماتش واحد اخر. تعرفوا مستوى نهضة بركان surtout في les compétitions africaines، ولكن عندنا واقع يلزمنا نتعاملوا به ويلزمنا نتعاملوا معاه. انا ما نلومش les joueurs اللي يلعبوا اليوم، بالعكس انا اول soutien ليهم، وان شاء الله الماتش الجاي يكونوا احسن من هكا برشا. هذيك هي معناها الاقدار ما تنجمش تغيرها، فهمت؟ والله الظرف هذايا ما نعيشوش احنا برك، معناها les équipes الكل اللي يلعبوا les compétitions africaines، مش حتى في المغرب، حتى في بلدان اخرين، c'est un rythme infernal. وتعرف انه ال saison بدات بالشان، ثم بطولة عربية، ثم كاس افريقيا للامم، وثم فما Coupe du Monde اللي يجبرك انك تكمل في نص ماي. فاكيد الرزنامه ما باش تكون معناها بالصفة هذه، واكيد معناها باش يكونوا فما des risques de blessures، وهذاك اللي صاير بالنسبة لنا.